أحسنت وزينت. يكاد زيتها يضيء والله بكل شيء ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. ماشي.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. في بيوت حمد الله ترفع ويذكر يسبح له فيها بالغدو والآصال. أحسنت وزينت. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ولله في يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. لا माशाअल्लाह बहुत खूब परेशान والله أحسنت وزينت خيرا.
صدق الله العظيم. ما شاء الله.